السلام عليكم. بالنسبة للاجابة على السؤال تاعك خويا، ما فهمتوش مليح باش نكون نجاوبك. شوف، باش تظهر ال numéro تاع ال compte تاعك، يعود ال compte تاعك ماكتيفي ديالك، par exemple عندي اورو، عندي دولار، نهبط لتحت. راني درت فيديو قبل، نزيد نعاودوك معليش. هنايا ال numéro هنايا ها يخرج لك ال numéro، ها le nom prénom تاعي، BIC و SWIFT code و numéro IBAN. ولا تحب البطاقه؟ البطاقة خويا العزيز، par exemple انا عندي البلاطه بلاستيكيه. شوف هنايا، تروح لهنايا الوسطانيه هذه، numéro de carte، تكليكي عليها directement تعطيك ال numéro تاع la carte. هذه وحده. اما اذا كان سؤالك اول خطره راح تفتح ال compte، دوك نعطيك طريقه. اول خطره باش تفتح ال compte واش دير؟ دير comme quoi راح تفيري 20 euros normal، كليكي 20 وكمل suivant suivant suivant، يعطيك l'accès تسمى باش تصور passeport، photo هذيك تاعك normal، selfie normal، ومن بعد يعطيك l'accès باش كيما نقولوا حنا تدخل لل numéro SWIFT code، ويخرجوا لك numéro SWIFT code و numéro IBAN تاعك. خويا دير له capture d'écran باش خاطر اخرى تقدر تفيريفيه. ان شاء الله نكون جاوبتك. هذو ثلاثة طرق. السلام عليكم.